اذا السلام عليكم. في هذا التكست الخامس دونك تعلمنا تقريبا بزاف ديال الكلمات. دونك غادي نشوفوا هذا التكست الخامس ديال 2010 في الجهه ديال تطوان. دونك مازالين في الجهه ديال تطوان، طنجه تطوان. من بعد غادي نخرجوا، غادي نمشيو للجهه ديال الشرق، وجده اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك غادي نقرا التكست، او لا الا بغيتو نقراو الاسئله وندوزو للتكست. دونك نتوما عرفتوا دابا لا ميثود. دونك كتقرا شويه الاسئله، كتشوف شويه في الاسئله، ومن بعد عاد كترجع للتكست. دونك انا نشوف الاسئله هي الاولى كما ديما باش نحافظوا على نفس الريتم. خلاص السؤال الاول كما قلت لكم ديما كيكون عنده علاقه باخر جمله. هاد التكست هذا كما كتلاحظوا مكتوب باليد، دونك هذه هي اخر جمله. هنايا ما كاينش ديك اللعيبه ديال دابخي. من بعد نشوفوا كنديروا نقلبوا على هاد لي زانفورماسيون هنايا، خليها لي ابار. ندوز دابا لي كيسيون اللي عندهم علاقه مباشره بالنص. قال لك هنا لاكسيون دي دوزيام باراغراف. فين هي الدوزيام باراغراف؟ قلنا كي كنحدوا الباراغراف كنشوف فين عندي ليسباس. ها هو ليسباس الاول، كنبقى هابط معاه هابط معاه. هنا عندي واحد ليسباس تاني. دونك هذه هي الدوزيام باراغراف. دونك هذا التكست فيه شحال من باراغراف؟ فيه جوج ديال لي باراغراف. اوكي متفقين؟ قال لي هنا الدوزيام باراغراف لاكسيون هي الحدث او الحركه سو باس فين وقعت. هنا بحال يقول لي كون ولا اكيل مومون، يعني فوقاش وقعت. واش في ليتي، في الصيف، في ليفير، في لو برانتون، في لو طون. دونك خصني نرجع لهنا وغادي نقرا ونقلب على واش كاينه لو طون، واش كاينه ليتي، واش كاينه اكسيتيرا اكسيتيرا. او لا كاين شي دلاله. شي بعض المرات تقدر ما تكونش مكتوبه الكلمه باينه، قدر يعطيني غير الشهر. مثلا يقول لي لو موا اوت، شهر غشت. شهر غشت انا اوتوماتيكمون خصنا نترجمها في دماغي هو شهر الصيف. اوكي. dites si les affirmations suivantes sont vraies ou fausses. واش هاد الكلمات هادو ولا الجمل هادو صحاحين ولا غالطين؟ quand le grand-père dormait. فاش quand هي فاش. le grand-père هو الجد. dormait le verbe dormir كي ناس. son aspect physique changer، يعني الحاله الفيزيائيه ديالو كتبدل. حنا غادي نقراو التكست ونشوفو. كريستوف واحد الشخصيه، واحد الانسان. déranger son grand-père qui dormait. كي ديرونجي الجد ديالو فاش كينعس. حنا غادي نشوفو واش كيبرزطو. لو غران-بير الجد. ليزي ان ليفر انتريسون. كيقرا واحد لو ليفر، واحد الكتاب اللي هو مهم. انتريسون. كريستوف اراشي لي موفيز زيرب. كريستوف اراشي لو فيرب اراشي كما قلت لكم ديما التفايتير ديالي الابيض غادي نكتب فيه الجمل اللي غادي نتعلموهم هنايا. قلنا هنا لو فيرب arracher. كنقولوا arracher les fleurs، يعني اقطفوا مثلا الورد. arracher. او لا les herbes هما الاعشاب. اوكي. les herbes العشب. لي موفيز هنا قالك الاعشاب السيئه او الاعشاب المضره، حيت كاين مثلا فاش كتزرع شي حاجه ديما كتطلب لك شي حاجه اللي هي مضره، ما كتخليش النبات ينمو، كتحيدها. هادشي كيعرفوا الفلاحه. Pourquoi Christophe voulait-il réveiller؟ علاش بغى يفيق با réveiller son grand-père جدو. que faisait Christophe؟ شنو كيدير؟ شنو كيدير Christophe assis sous la tonnelle. la tonnelle هي هاد العباره شرحوها هنايا، غادي نشوفوا شنو هي هاد لا تونيل. Christophe chantait plus fort pour réveiller son grand-père. قال لك كريستوف كيغني. هذه وقيلا خداوها من الجمله. قال لك هذه واحد الجمله كاينه في التكست. Christophe chantait plus fort pour réveiller son grand-père. Si vous aviez été à la place de Christophe auriez-vous fait la même chose؟ قال لك الا كنتي في البلاصه. دونك كما قلت لكم ديما السؤال السادس كيكون عنده علاقه بالراي ديالك. قال لك الا كنتي في البلاصه ديال كريستوف واش غادي دير نفس القضيه؟ جوستيفي فوت ريبونس، يعني علل. هنا في الاول غادي تقول وي ولا نو. دونك كتربح عليه واحد 0.25. وإلا عللتي الجواب ديالك كتربح على ديك 0.75 اللي تبقى لك. اوكي. دونك السؤال الاول هذه خصني نكتب غير وي وغادي نربح على 0.25 ديالي. اوكي. ولا سي فرونس، ما عرفتش شحال حاسبين فيها. اوكي. دابا غادي نرجعوا للتكست وغادي نحاولوا نقراو ونستخرجوا الكلمات اللي مهمه. قال لك غران بير دورمي ترو لونطون كيلكو فوا. قال لك الجد ديالي كينعس ترو لونطون، يعني كينعس بزاف. كيلكو فوا يعني بعض المرات. كيلكو فوا. son visage devenait rigide، يعني الوجه ديالو لو فيزاج هو الوجه. devenait كيولي rigide يعني قاصح. son long nez se tirait، النيف ديالو كيطوال. se tirait يعني كيتجبد. sa bouche s'ouvrait en long، الفم ديالو لا بوش كيتحل كامل. دونك هنا شنو كتلاحظ؟ بان الوجه او الحاله الفيزيائيه ديال الوجه كتبدل كامله. اوكي.
Christophe le regardait avec inquiétude. Donc Christophe احنا عرفنا واحد الشخصيه الاولى كيبقى يشوف الجد ديالو وهو فهمتيني ماشي مطمن كما نقولوا بالمصريه avec inquiétude يعني بشيء من الريبه. Il chantait plus fort pour les réveiller. ها هي واحد الجمله هذه شفتها في لي كيسيون. Il chantait plus fort pour les réveiller يعني كيغني. donc chanter هو le verbe chanter. اوكي هو كيغني ديما كيجي مع لو فيرب دونسي كيشطح كيغني وكيشطح. اوكي بلو فور كيغني بلو فور فور يعني بصوت مرتفع باش علاش بوغ لو ريفيي باش يفيقوا. ريفيي هي فيق. ان جور دونك هنايا بات ليا نشوف واش بان لي شي افيرماسيون هنا. اول حاجه هنا قال لي كل غران بير دورمي سون اسبي فيزيك يشانجي فري. علاش لاسبي فيزيك يشونجي حيت هنا كما كان كيوصف ليا في الاول قال لي بان وجهو كيولي قاصح النيف ديالو كيطوال لا بوش ديالو كيتحل يعني بحال وجهو كيتبدل كامل يعني لاسبي فيزيك ديالو كيتشونجي يشونج. دونك هذه غتكون فري. قال لك هنا كريستوف ديرونجي سون بير سون غران بير كي دورمي غتكون حتى هي فري. اوكي علاش حيت شنو قال لك هنا قال لك اي شونتي بلو فور بور يعني كيغني بزاف كيحاول يدرونجيه باش يفيقوا. اوكي دونك حتى هذه فري. Un jour, il inventa de lui jeter à la figure quelques aiguilles de pine. Les aiguilles de pine. Donc, قالك واحد النهار un jour اخترع inventa. Donc, inventa j'aime le verbe inventer. يعني اخترع واحد لا ميثود واحد الحاجة. Le lui jeter jeter هي كاللوح jeter. Donc, jeter le verbe jeter هي كاللوح كيلوح. شنو كيجوتي على لا فيغور هنا كيلعب الدور ديال لو فيزاج. لا فيغور في هذه الحاله هذه لا فيغور كتعني لو فيزاج يعني الوجه ديال. اوكي كيلكو زيغوي. لي زيغوي شنو هما لي زيغوي هما ليبرا واحد ليباري ديال اش ديال لو بان. دونك ايغوي دو بان هما هادو. دونك غادي نحاول نطلعوا الاخر هو هذا النبات هذا ما عرفتش اش كيبان لكم هو هذا اللي هنا. هذا النبات مكون من واحد ليبار يعني الاوراق ديالو دايرين بحال واحد ليباري. اوكي يعني بحال الشوك لي زيغوي الشوك. ولو بان هو هذا راه كتعرفوه مزيان. هذا النبات هذا راه كاين بزاف في المغرب ايغوي دو بان. دونك هذا كنستعملوه في لي نويل يعني في راس العام. اوكي دونك عقلوا عليها لي زيغوي دو بان. دونك هذه ماشي شي كلمه اللي كنستعملها ديما مي غيزيدوها في الرصيد المعرفي الا دخلت لدماغكم. اوكي اي دو لوي دير كيز ايتي تومبي دو وكيقول له دابا هو شنو كيدير كيلوح عليه هذا الشوك في الوجه ديالو وكيقول له بانه راه طاحت من الشجره طاحت عليه من الشجره. لو فيو لو كرو. دونك هذا لو كرو هذا هي لو فيرب كروار. كروار هو كيتيق كنقول لك كنتيق جو تو كروا كرو هو فاش كتردها فاش كتصرفها سو لا في بيان غير كريستوف. وهادشي كان كيضحك كريستوف كان كيضحكوا فهمتي بحال جدك ناعس كتلوح عليه مثلا هاد الشوك ديال هاد الشجره هادي وفاش كيفيق كتقول لا راه طاح عليك من الشجره. هو كان كيضحكوا بزاف هادي. مي ال او لا موفيز ايدي دو ريكومونسي. وقال لك كانت عنده واحد الفكره سيئه بغى يعاود نفس القضيه. اي جوست او مومون لوفي لا مان وفي الوقيته او مومون يعني في الوقيته اللي هز يديه باش يلوح عليه هذاك الشيء il vit les yeux du grand-père qui le regardaient. وشاف بان جدو قشعو يعني فاش بغا يلوح عليه هو يقشعو. اوكي دونك هنا حصلو. غنشوفوا هنا واش كاين. هنا قال لك لو غران-بير ليزي ان ليفر انتريسون. بيان سور انا ما هضرليش كاع على شي حاجه سميتها ليفر كيقرا الليفر راه ناعس. كريستوف اراشي لي موفيز هيرب. دونك هنايا غنشوفوا هنايا واش هضرنا هنايا على لي زارب ولا ما هضرش. قال لك لونطون devenu et Christophe il chantait plus fort. Un jour il inventa de lui jeter Tatashi t'es tombé là. Ok un jour d'été نشوفوا واش كاين. هنا قال لك un jour d'été. دونك انا عرفت بان الحكايه كتوقع فين في الصيف. دونك هذه غتكون هي هذه. دونك اون ايتي. دونك لاكسيون دي دوزيام باراغراف فين وقعت في l'été. Qu'il faisait très chaud, grand-père rentra chez lui et se mit à travailler dans son jardin. دخل الجردة ديالو بدا كيخدم في الجردة. Elles aimaient remuer la terre. كيعجبو remuer
هي انه يدور يعني يقلب الارض او لا يديبلاسي الارض، يعني كيحاول يحفر فيها بحال اللي كتحرت. لا تيت نو، الراس ديالو مالو ما فيه والو، يعني نو حافي. اون بلان سولاي، يعني والشمس كانت كتكون حارقه حيت قلنا ان جور ديتي يعني في الصيف. il pêchait avec colère. بيشي كتعني هي يعني كحرت، دونك il pêchait، دونك هذه حتى هي كلمه جديده. بيشي هي سواء كنقولوا بيشي سواء كنقولوا كولتيفي، يعني كيزرع كيحرت كولتيفي. اوكي دونك يحرت بحال قلتي يحرت. il pêchait avec colère، يعني كيحرت هو ما حاملش راسو. علاش؟ حيت كاين الشمس كضرب له في راسو وراسو ما فيه لا طربوش لا والو، يعني كيحرت هو ما حاملش راسو. قال لك هنا كريستوف ils étaient assis sous la tonnelle. دونك لا تونيل هنا قال لك بان هي واحد لا بوتيت كونستركسيون سيركولار، هي واحد البنايه دائريه sur laquelle on fait grimper des plantes et qui sert à l'abri. وكت بحال اللي قلتي لابغي هو ملجأ. اوكي بحال اللي قلتي واحد البنايه، واحد الدويره صغيره هكا كيدير فيها لي زارب ديالو لي بلانت، وكتكون عباره عن ملجأ. اوكي قال لك هاد كريستوف ايتي اسي سور لا تونيل، كان جالس فوق هاد لا تونيل هادي. الليفر على ما، وعنده واحد الكتاب في يديه. مي il ne lisait guère، يعني ما كانش كيقرا، كان غير حط كتاب في يديه. il rêvassait، دونك هذا هو لو فيرب rêver. il rêvassait et machinalement il suivait les mouvements du grand-père، وكان كيتبع يعني بطريقه آلية، كان كيتبع لي موفمون دو كونبير، كان كيتبع الحركات لي موفمون ديال الجد ديالو. لو فيو لوي تورني لو دو اي اراشي لي موفيز هيرب. الشارف يعني لو فيو يعني لو كونبير كان داير عليه بظهرو لو دو، لوي تورني لو دو، وكان كيحيد لي موفيز هيرب. يعني شكون اللي كيحيد لي موفيز هيرب؟ هو هذا لو فيو هذا، يعني هو الراجل الكبير اللي هو لو كونبير. هنا بان قال لي كريستوف اراشي لي موفيزاب، هنا راه فو. شنو قلنا؟ شكون اللي كيراشي لي موفيزاب؟ هو لو فيو، يعني الشارف. اوكي دونك هذه كلمه جديده. شنو هو العكس ديال لو فيو؟ شي واحد شارف العكس ديالو هو شي واحد مازال شاب، جون. اوكي دونك ها هو كلمات تعلمناهم هذا النهار. اراشي يعني كيقلع، اراشي دونك اراشي ما عرفتش زدت هنا، هي اراشي لي فلور، دونك اراشي لي موفيز هيرب يعني كيقلع لي موفيز هيرب. دابا هنا ندوز كما قلت لكم، غادي ندوز نجاوب على النصوص ديالي. دونك كما قلت لكم كنت كنقرا وكنت كنجاوب في نفس الوقت على النص. دابا غادي نشوف السؤال الاول. السؤال الاول هنا كما كتلاحظوا ما كتبلياش دابخي كما كنا كنشوفوا في الاول، دابخي كدا كدا شي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنا انا خصني نكون ذكي، خصني نقلب كل معلومه بوحديتها. اول حاجه كنعرف بان لا دات دو باريسيون، هذه هي المعلومه الاولى، غادي نمشي نكتبها هنايا 1900 حيت هذه كتكون معروفه على 1961. دونك هي مشات ليا هذه. غتبقى ليا شنو قلنا ليديسيون، ديما اللي حاجه اللي كتجي مور ليديسيون هي لا ميزون ديديسيون، هي هذه ليبريري. دونك نكتبها لكم ليبريري جينيرال، دونك ليبريري جينيرال فرونسيز. اوكي دونك نتوما عرفتوها. دونك هي المعلومه الثانيه حيدتها، يعني هذه مشات لي كامله، هادشي كامل. غتبقى لي دابا رومان غولون و جون كريستوف. شنو هو الكاتب وشكون هو التيتر ديال لوفر؟ هنايا كاتب ليا لو نون دو لوتور رومان. شنو غادي يكون؟ اصلا ديجا سهل عليا، يعني رومان غولون غيكون هو رومان غولون، حيت الكلمه رومان غولون كتبدا من هنا وكتسالي هنايا، ها هي لا فيرغول هنايا، يعني الا كان سميتو رومان كنيتها تكون هي غولون. اوكي و تيتر دو لوفر غادي يكون هو جون كريستوف، هي اللي بقات لي. دونك الا غيرتي هذه غتبقى لك جون كريستوف هو السميه ديال الكتاب. في هذه الحاله هذه واحد الحاله اكسبسيونيل. علاش؟ حيت بان السميه ديال الكتاب عباره عن سميه ديال شخص، بحال انا كتبت واحد الكتاب وسميتو خالد. اوكي يعني الكتاب سميتو حتى هو سميه. دونك هنايا باش ما يدوخوكمش ديجا كتب لك بان لو نون دو لوتور كيبدا بغومون، انت تكتب له غير غولون، يعني هي النقطه الاولى ديالك خديتيها. قلت لكم هنايا السؤال الثاني راه باين ان جور ديتي، راه كتبها ليا كبيره هنايا، دار معايا موت بخير. ها هي ان جور ديتي. اوكي دونك هي هاد اون ايتي، هاي السؤال الثاني حتى هو درتو في الجيب. قال لك ديت لي زافيرماسيون سويفونت.
دونك هاد التكست هذا شويه سهل مقارنه مع التكست اللي فات. دونك هنايا قال لك يعني هادشي تقريبا باين. قال لك كريستوف دورانجي سون كون بير، قلنا بانها فري، بينا بان سون اسبي فيزيك يشونجي، يعني كيتبدل الوجه ديالو او الملامح ديالو او الاخر ديالو. لو غران بير ليزي ان ليفر انتريسون، قلنا نو علاش؟ حيت كان كيحرات ما قال ليش كاع هنا. شكون اللي قال لي هنا؟ اللي قال لي كيقرا قال لي بانه كريستوف اسي سور لا تونيل الليفر على ما، يعني كريستوف هو اللي كان عنده كتاب في يديه، ما عرفناش واش كيقرا، المهم كان عنده كتاب في يديه. ما هنايا قال لي مي انو ليزي كاع، يعني ما كيقراش، واخا عنده كتاب في يديه غير حطو في يديه ديكور وصافي. وقال لك كريستوف اراشي لي موفيزار، لا هنا راه كاتب لي جمله واضحه، لو فيو لوي تورني لو دو اي اراشي، يعني لو فيو هو اللي كيحيد لي موفيز ار. دونك حتى هادي راه جمله باينه واضحه. دونك ها هي نقطه واحده اخرى. اوكي، قال لك هنا بوركوا كريستوف فولي تيل ريفيي سون غران بير، علاش بغى يفيقو. دونك الا بغينا نقلبوا علاش كريست كيلكو فوا هو نورمالمون راه غير باغي يديرونجيه وصافي، غير بحال قلتي غير باغي يديرونجيه. او لا هنا كتب لي واحد الجمله قال كريستوف لو ريغاردي افيك انكيتود، يعني كريستوف كان شويه انكي، كان متقلق انه يشوف با جدو في هذيك الحال، يعني كيشوف بان نيفو طوال فمو حال، يعني بحال اللي راه ميت، يعني خاف يكون ميت، يعني بحال اللي كان مقلق انه يكون مات، دونك كيبغي يفيقو باش يتاكد. دونك هنايا يمكن لي نجاوب بان 4، يمكن لي نقول parce que Christophe ils étaient inquiets, parce qu'ils étaient نكتب له غير ils étaient كان مقلق انكي. من جبدتها من هنا كما قلت لكم avec كيشوف فيه avec inquiétude، فيني هادي avec inquiétude ils étaient inquiets. ندوزو الخمسة. قال لي كو فوزي كريستوف اسي سو لا تونيل، شنو كان كيدير كريستوف فاش كان جالس على لا تونيل؟ شنو قلنا هنايا؟ ها فين عندي لا تونيل؟ قلنا لا تيت نو اون بلان سوليل البيشي افيك كوا كريستوف ايتي اسي سور لا تونيل ان ليفر ا لا مان مي ان نو ليزي كاع، يعني ما كانش كيقرا ال ريفاسي. دونك شنو يمكن لي نكتب هنايا؟ ال ريفاسي، ماشي نكتب له ليزي، يمكن لي نقول له ان نو ليزي با، يعني ما كانش كيقرا، ولكن شنو كان كيدير؟ كان كي ال ريفاسي. دونك ال ريفاسي يمكن لي نكتب نفس الجمله il rêvassait. وشنو دار من بعد؟ وشنو كان كيدير؟ قالك il rêvassait كان كيحلم et il suivait، وكان كيتبع الحركات ديال جدو et il suivait les mouvements، يعني الحركات ديال الجد ديالو دي غون بير. يمكن لك تكتب il rêvassait، يمكن لك تزيد حتى il ne lisait pas، يعني ما كانش كيقرا، كان كيتبع، مي شنو كان كيدير بالضبط؟ كان كيحلم وكان كيتبع الحركات ديال الجد ديالو. دونك ها هي 5 لقيتها. 6 قال لك هنايا كما قلت لكم هاد 6 عطاك واحد نص نقطه ولا 4 نقطه هنايا ديال واش تقول غير وي ولا نو. قال لك سي فوزيتي على بلاص، الا كنتي في البلاصه ديال كريستوف واش غادي دير نفس التصرفات اللي كان كيدير، يعني ما كانش يخلي جدو ينعس. كان فين في الاول كان قال لكم انك كان كيديرونجي جدو ما كيخليش الناس، واش دير نفس الحركات؟ تقول نو مثلا، تقدر تقول وي ولا تقول نو. نقولوا حنا نو حيت ما مزيانش نفيقوا شي واحد ناعس، نقول نو. وقال لك جوستيفي فوت ريبونس، شنو تقول له؟ تحاول عليها 0.5 هاد وي ولا نو، عليها 0.5 عاد شفت في الترقيم عليها 0.5. جوستيفي فوت ريبونس تقول علاش. اوكي تقول باسكو مثلا، باسكو حيت من قله الادب، باسكو سي امبولي، يعني ماشي من قله الادب، سي امبولي دو ديرونجي، كلمه بسيطه، دو ديرونجي نو غران بير، يعني اجداد ديالنا ما خصناش نديرونجيهم، نو غران بير. وهنا بيان سور خصني واحد 2 اس حيت الجمع، نو غران بير يعني الاباء ديالنا، نو غران بير. اوكي دو ديرونجي يعني يمكن ما خصناش نديرونجي، سي امبولي هنايا
ما كايناش هاد الشابو هنايا، كنقولوا غير امبولي. علاش؟ حيت سي امبولي يعني من قله الادب اننا نديرونجيو شي واحد كبير مثلا او الاجداد ديالنا، ما خصناش نديرونجيو. وانت ربحتي 0.5 على واحد الجمله ما فيها غير 3 ديال الكلمات ولا 4 ديال الكلمات. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد التكست هذا. كما كتلاحظوا التكست هذا كان زوين، ما فيهش الكلمات صعابين بزاف، غير هو مكتوبش مزيان، يعني الكتابه ديالو ماشي مزيانه. دونك كما تشوفوا السيت الا بغيتو تلقاو البي دي اف وتقراوه مزيان غتلقاوه في الديسكريبسيون السيت. وبيان سور ما تنساوش كما قلت لكم ديما في اي تكست كنقرا معكم حاولوا ديروا واحد الصفيحه هكا وتكتبوا فيه الجمل اللي شرحتكم، وحاول على الاقل تحفظ واحد 3، غير واحد 3، وتعرف تصرفهم. مثلا فاش كنقول لو فيرب شونتي ولا فيرب دونسي خصك تعرف تصرفوا في البريزون في الفيتور، وتصرفوا على الاقل في الباسي، باسي كومبوزي. على الاقل في الباسي كومبوزي تعرف الاخر ديال الباسي كومبوزي في لو بريزون وفي الفيتور. اوكي غير 3 ديال الحوايج، ما عندك ما دير لا بكونديسيونيل لا حتى شي حاجه، على الاقل عرف لي غير تصرف في البريزون. علاش؟ فاش كنبغي نكون جمله خصني نصرفها، سواء غادي نصرفها في البريزون الا كنت كنهضر في الحاضر، نصرفها في الماضي الا كنت كنهضر على شي حدث وقع البارح ولا العام اللي فات ولا القرن اللي فات، او غادي نصرفوا في الفيتور الا كان غادي يوقع غدا ولا بعد غدا ولا في العام الجاي ولا في القرن اللي جاي. اوكي دونك هادشي اللي كاين. تلاقاو فيديو جاي. تشاو. دونك احنا عرفنا كي ندير نربحوا 3 حتى 4 النقاط.